عسلامة. عسلامة. وين احنا؟ في مستير. انت ايش تعمل هني؟ والله قاعد نحوس. حوس عقاب الليلة؟ عاد شبيه عاد. انت باش تكون؟ اني وصاحبتي وصحابنا. منين انت من مستيرة؟ اني زرمجي. باش تروح لداركم توا؟ لا، ماشي نظر في سوسة من بعد نروح. نسكن هوني كيف في مستير. البارفان تاعك شنو هي؟ صندوق. تو سامحني بالحق، تو انت ما تحشمش تشرب في الليلة؟ عادي نشرب عادي. شو المشكل؟ فاميلتك يخي يعرفوك هكا؟ عادي. déjà معرسة، عندي زوج صغار. وراجلك يعرف هذايا؟ هاي عادي. شنو المشكل؟ راجلك وينو؟ سامحني، راجلك وينو؟ راجلي عادي، ما نعرفش. انت تخلي راجلك في الدار وتخرج معناتها تشرب لا لا، وتحوس في متفرقين. الليل؟ احنا متفرقين. ومقتنعه بالشيء اللي تعملي فيه؟ عادي، عندي زوج صغيرات. في بالك انت اخيب مثال للمراة التونسية؟ علاش مانيش اخيب مثال؟ علاش طيحت moral؟ علاش طيحت لي moral ي انت؟ ما تقوليش. علاش طيحت لي moral ي؟ ماذا بيك. انا في بالي ما عندكش moral جنب. لا، عندي moral. عليه لا تشرب ولا تسهر ولا ما عندهاش moral. يلزمنا نتفرهد وراه، هكا ولا إيه؟ هكا ولا إيه؟ عسلامة. عسلامة خويا. وانت ايش تعمل؟ اني شيء يمكن نخدم نقاشة حرقاسة في المستير، نقشت المستير يعني. إذا معك شارب وانت كيف؟ ها؟ لا لا لا، اني نسهر برا من هم ولادي، نسهر، نحب نسهر في الليل. اللي عنده صغار normalement يشد الدار ولا إيه؟ لا، نحب نسهر. اني كنت قبل نشد الدار، ربيت ولادي، عايشتهم عيشه لاباس عليهم، عرست لهم لاباس. توا حبيت نسهر، نهم من الهم. تعرف. وتخلي ولادك ما عنديش normal؟ ولاد انا، مازال عندي ولد برك عمره 14 سنة هكا. تروح للفجيري عاد. مريقل، راجلي ميت الله يرحمه، مازال لي ولاد هكا هو 14 سنة، ربي يهنيني عليه، هكا مريقله. كيفاش؟ بيك خلق. بيك يا قلقتنا، فزتنا شوية. وانت تتقلق؟ ما عجبيني ما نحسش، ما نتقلقش، ما نتقلقش. ولا يشرب ما يتقلقش. علاش خارجين احنا؟ مش نتفرهدوا راه، باش يكون في بالك. على خير. déjà البرنامج هذا نعرفوه راه. ما يغركش اليوم الجو اللي يدوخ ياكل الكف، خايفة تفيق مخر وتلقى عمرك تخطف، تقعد في الدار المهجورة اللي ما يعمرها حد، عديت عمرك في الملاهي كتير ما عندهم حق، يكثر فيك كلام الناس واسمك على كل لسان، اغزر لامك وابوك واقدرهم بين الجيران، وخيان بنت حومتي هذا كلامي ليك، ارجع كيما كنت صغيرة ما تخلي الدنيا تديك.